السلام عليكم، كل عام وانتم بخير. الاسعار: الشكاره الصفراء 350، الشكاره الحمراء 290، الام 450، الذكر 450. جزاكم الله كل خير. خش يشوف الفيديو. اللي عايز اي حاجه يوم الحد، نقله الحد بتوصل على الدائري القاهره، بنجيب لك الحاجه لحد عندك ب 200 جنيه، او الجيزه دائري الجيزه. والناس تشهل مع الباشمهندس عمرو برضو، ما توقفوش كتير او كده عشان تستلم حاجتك. رقم الحجز 010 64 61 977 1. السلام عليكم. خش شوف الفيديو. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم حبايبنا الكرام، متابعين قناتكم أرانب الخير. دايما بتدونا الأمل، بنحبكم في الله، جزاكم الله كل خير. أبطال اليوتيوب، أبطال التليجرام، أبطال البث المباشر، عايز حاجة ابعت على التعليقات، إن شاء الله نرد عليك بإذن الله. وعندك قناة أرانب الخير في كل بيت مع محازم التربية الأرضي إن شاء الله. تابع القناة، لو شايف القناة مفيدة ادي لايك او استفدت بالفيديو، واشترك في القناه لو بتفيدك. جزاكم الله كل خير. ويا ريت نهتم باللايك شويه يا جماعه. الناس يعني بصراحه يعني المتابعين دائمين كل يوم بيشوفوا الفيديو، فاللايك بيبقى قليل قوي قوي يا جماعه، واللايك ده بيساعد القناه يعني. جزاكم الله كل خير، بحبكم جدا في الله. عندي فيديو جميل قوي. عندي في ارنبه ولدت هنا، وفي ارنبه ولدت هنا. هنتعامل ازاي؟ والارنبه دي جابت عدد كبير، والارنبه دي جابت عدد قليل، وهنقول الاسباب ايه ليه. يعني انت عارف الشغل الشيخ سامر، يعني انا دايما لما باجي بتكلم بواقع وبالدليل. هقول لك دي ايه سبب ان هي جابت قليل، ودي ايه السبب ان هي جابت كتير. احنا بناخد بالاسباب، والعدد الكبير ده هنعمل معاه ايه، هنشوف الدنيا فيها ايه. بسم الله. كنت عايز اقول طب انت عندكم سوق الجمعه يوم الجمعه. اللي عايز حاجه يكلمني ان شاء الله. سوق الجمعه باذن الله كل جمعه، بس كلمني قبلها بيوم ولا حاجه ولا بيومين، علشان لو في ضغط اقول لك خليك للاسبوع الجاي. جزاكم الله كل خير، بحبكم جدا في الله. طيب انا عندي ارنبتين هنا. الارنبه دي بسم الله ما شاء الله. الارنبه دي طبعا انتوا لو بصيتوا كده، دي من مؤسسين المزرعه. ارنبه عجوزه باين عليها، مش عايزه كلام يعني. طيب الارنبه دي ارنبه بكريه اموره، لسه مقبله على الحياه، لسه صغنونه. يعني الفرق واضح. بص يا حبيبي انت اهو، يعني ايه الفرق واضح. يعني بص يا حبيبي الفرق. بص هنا، شوف النتايه اهي، شوف النتايه دي بسم الله ما شاء الله اهي، اموره ازاي. يعني الفرق واضح. دي خلاص يعني، حتى دي تلاقيها حيويه صحيا. دي برضو قاعده كنه وشعرها منكوش، يعني كتر خيرها، عملت اللي عليها وبزياده. طيب فهنا دي عملت اللي عليها وبزياده. دي لسه تاني بطن. اول بطن ما ادتناش زي ما احنا عايزين، فانت النتايه البكريه لها 3 بطون. اول بطن، تاني بطن، التالتة لازم خلاص كده يا اما السبعه، بس تكون عامل اللي عليك. الام دي هنا البيضة الطيبة دي جابت كام؟ 4. صحتهم حلوين ما شاء الله، كويسين. بس طبعا ده عدد ما ينفعش في المزرعة دي يخص. طيب هنا عندي جابت كام؟ الله اعلم. اهو نشوف كده بسم الله الرحمن الرحيم. ده 1 2 3 4 5 6 7. بيبقى فم صغير عشان العدد كبير، بيبقى فم ساعات صغير. 7 كده، 7 8 9 10 11 12 13. اوعى تقول لي الارانب. احنا هنستخدم بقى الاسلوب بتاع الشيخ سامر، انتوا عارفين. يبقى الاميتين انا بتكلم على الاثنين هنا 13. وماله، رزق جميل ربنا يبارك.
13 14 دول تحس ان هم كبار شويه، صح؟ يعني في الحجم كبار شويه. ليه؟ عشان دول 4، دول مقاس ايه؟ دول 13. يعني لو جيت بصيت هنا، شوف ده وشوف ده كده، تلاقي في فرق في ده صغنن. شوف برضو بيطلع فيه صغير رفيع اهو، ماشي؟ طب ده 13 وده واحد كمان 14 15 16 17 بس 17 ارنب. اللهم لك الحمد. 17 ارنب. خير بسم الله ما شاء الله، بيتنططهم وجمال وحلوين. حطيت كله على بعضه يا شيخ سامر؟ قلنا الكلام ده قبل كده. ازاي؟ ده بيقول لك حط بصله باين علشان ترضع الارنبه، علشان هتعرف ريحتهم. الكلام ده اونطه ومفيش، وبالدليل وقلنا قبل كده في حلقه جردة الخلفه من 3 سنين كده او سنتين. هنا انا بشتغل ازاي؟ بخلي الام القويه اللي بترضع كويس. خلي بالك انا ممكن احط الارنب دي النهارده لدي واشيل ده احطه هنا واحط ده تاني هنا على حسب رضاعه الام وهي جايه اللي جاي معايا. دايما بعمل ايه؟ طيب هو هنا كده في كام؟ 4 و13 يبقى 17. يبقى هنا هنحط للارنبه اللي هي الكبيره دي هنحط لها 8 وهنحط للشابه 9. اللي هيتحطوا للشابه ال9 الكبار، يعني هننقلها ال9 الكبار. يعني ده كبير، انا ماليش دعوه ده ابن مين ولا بتاع ليه، لان برضع حبيس. او الباب مقفول اهو، باب ايه؟ مقفول. وفي الصيف بخف في القش شويه، يعني الدنيا ما تبقاش زي الشتاء كده. ده كده 3 كبار اهم، ماشي؟ 3 كبار. 4 5 6 7 كده، 7 اهم، 7 8 وده كبير اهو حلو بسم الله ما شاء الله. 8 9 بسم الله ما شاء الله. مقاس واحد اهم، يعني هنا ده مقاس اهو، وده ايه؟ ده مقاس وده مقاس اهو. هنا اهو ده مقاس وده مقاس، الاثنين مع بعض. خلاص يبقى ده 9. خلاص كده، خلاص يا عمرو كده 9 اهم. تمام؟ 9 هم الفايقين المزقلطين الحلوين. اوعى تقول لي ريحه الام والكلام الفارغ بتاع زمان ده، انا بلخبط قدام. دول انا الرفيعين بدهم للعجوز اهو. 2 4 6 8. ليه يا شيخ سامر انت اديته الرفيعين للارنبه العجوزه واديت الكبار للارنبه البكريه؟ الارنبه البكريه انا عارف ان هي رضاعتها احسن وهيبان مع الوقت، وانا برضع يوم 2 تلاقي دي بتنفخ العيال، دي مش عارف ايه. فلما احط العافي مع الضعيف شويه، حتى عموما على الارانب كلها، يعني انت الارانب كلها عندك طقم مثلا ارانب والد، فانت اصلا عشان بترضع حبيس ما بيفرقش ده ابن مين وده ابن مين. فانت بتنقي الكبير تحطه للامهات الجامده في الرضاعه، وبتنقي الرفيع الامهات اللي ايه ما هو هي كويسه بس المره دي مثلا ايه مريحه شويه، مش قادره ترضع، دخل عليها تعب، اي حاجه، كبرت في السن، لسه بكريه، حاجات كتير. فانت ما ترتبطش بالارنبه. يعني انا حطيت لي دي الكبيره اهو، ماشي؟ انا حطيت دي الكبير، ما انا هشوف رضاعتها بكره وبعده، نفخهم وتمام و100% وحلوين، خلاص اشتغلي بقى، انا ماليش دعوه بيك. دي انا بديلها دولا ليه؟ لان فيهم مثلا ايه 3 4 رفيعين. تاني حاجه الارنب الكبير ده هيجور على اخوه، عافي عنه، يخش على الام، انت فاهم ازاي؟ يضرب اخوه، يخش على الصدر يرضع، التاني يا عيني على ما يتحرك وبتاع. فانا بديلهم هم ايه الشويه على قد بعض كده، فهم مع بعض صغننين على قد بعض. عايز بق لبن ودي لبنها على قد حاله، انت فاهم ازاي؟ لو راح من دول، ما دي جابت لي كام؟ 4، ودي جابت لي كام؟ 13. يبقى هي الشطاره هنا ان انا اطلعهم. الشطاره ان انا اطلعهم، مش ان انا اسيب. في واحد طالبني يقول لي يا شيخ سامر ان الارنبه جابت 15 ربنا يبارك لك، ولا 14 بان حاجه زي كده ربنا يبارك لك. عندي قلت له يا حبيبي والله انا ما يعني هي كتر خيرها عملت الاعلان، انا ما بفرحش الا بالثمانيات. حلو، جابت بزياده وصحتهم حلوين، ماشي. طب ما دي جايبه 13 بس فيهم 3 4 ايه؟ ها
3 4 رفيعين، صح ولا لا؟ ما الرفيع ده برضه ايه هيقرفني، لما يرضع 1 و2 هيموتوا، مش عايزهم بقى يموتوا، فانا بساعدهم بالاسلوب اللي انا بقول لك عليه ده. فالعدد المثالي دايما 8 9 7، خليك في ده. لما يكون 8 9 7 وبالحجم الممتاز ده، انت فاهم ازاي؟ شوف الارنب بتنطط ازاي، بص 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 بص، شاف الصحه اهو، بص بص بتنططوا ومنفوخين، هو لسه ما رضعوش اصلا، لما يرضعوا بقى هم عايزين يرضعوا دلوقتي يعني. بص هم تلاقوهم عايزين يرضعوا، تعالى كده دخل الام اهو، الباب مقفول، دخل الام كده تلاقوهم هجوم على طول اهو، بص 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 اهو، اهي وقفت لهم اهي، معلش اهو، بص بيهجموا، هي دايسه على بس يا بنتي، اهدي، اقفل الباب عشان تهدى، اقفل الباب عشان تهدى ثانيتين كده، نضلم عليها هتلاقيها هدت، العيال بدات ترضع، تمام التمام، الدنيا جميله. فانت هي المساله هنا قلنا 100 مره في النيات شغله الارنب، انت اللي فاهم. طيب هي بترضع، طب افرض الارنبه البكريه مثلا مش عايزه ترضع ولسه اهي، تمسكها كده اهو وترفعها سنه، شوف اهو شوف ايدهم ازاي، هينزلوا تحت دلوقتي يرضعوا اهو، تثبتها له. فهمت؟ خلاص انت لما يجي ميعاد رضاعتك هنرضع لك، ما شاء الله ارنبه كويسه وصحتها حلوه ولسه بكريه ربنا يبارك. فشفت دول انت مزقططين ازاي؟ فما تخافش من حته يا شيخ سامر انا هنقل الارنب، انا عامل، مفيش الكلام ده. انت المعلم، انت اللي فاهم، الارنب مش فاهم حاجه، انت اللي بتتعوج للارنب، عشان انت اللي فاهم تعمل ايه مع الارنب. ما تسيبش قلنا قبل كده، ما تسيبش ان الارنبه ولدت، مفيش حاجه اسمها الارنبه ولدت انا هعمل ايه بقى، هتعمل حاجات كتير علشان توصل معايا 7 ارنبتين بقوا 19 ارنب. في اخر الدوره بتلاقيهم كل واحده معاها 2 3، ما هو عشان انت نايم. هي الارنبه مش في مكانها، مش في البريه، ما تعرفش يعني ايه بريه، اتولدت على سلاكه من صغرها في بطاريه، كبرت طلعت اتلقحت في بطاريه، ما نزلتش على الارض خالص، فعايزه معامله. مش في ارنب في الجبل بطبيعته عايش بقى بري، حتى لو انت سبت دي في البريه ممكن تغلط مع عيالها، لان هي مش فاهمه اصلا، هي مش فاهمه، لكن فطرتها هترد عليها. فانت ما تجيش تقول لي هنقل الارنبه يا شيخ سامر، طب نحط لها برفان، ما انت هتجيب لها التهاب رئوي. انت يعني هتعمل، الارنب رئته ضعيفه. فهنا دي فنيات، اهم حاجه في شغله الارنب ده ايه؟ الارنبه جابت 13، طب ما انا اسيب ال 13 مع الام وافتح الباب، هي هتخش ولا بترضع حبيس ولا غيره، والرضاعه الحبيسه 20 يوم، بتقفل الباب وبتدخلها مرتين، مره الصبح ومره بالليل. هتقفل الباب، هتفتح الباب وخلاص وماليش دعوه واسيبها، كل يوم هتلاقي لك بقى من 13 واحد ميت، على ال3 4 الجامدين اللي فوقهم هم اللي هيرضعهم وشكرا على كده. هي في الاخر يبقوا 3 4. ازاي بقى الكلام ده؟ يبقى احنا بنهزر، يبقى دي مش شغله ارنب. الارنب محبوس، انت اللي بتتعامل معاه، تلقحه ترميه تذبحه، انت حر، ربنا سخره لك. فدي الحاجات دي مهمه جدا بالنسبه لمربي الارنب، دي شغله الارنب. تاني حاجه، انا مش هلوم على النتايه العجوزه ان هي جابت 4، ما هدتني كتير، نتايه بقى لها مثلا 2 شغال، ماشي، هي المره دي جابت 4، والله رضعتهم كويس وطلعت بال8 اللي هم الرفيعين اللي معاك كده تمام التمام، خلاص ماشي، بعد 10 ايام هتتلقح. اتلقحت المره دي، والمره الجايه برضو لقحناك وانت محمره، ولقحناك من ذكر جيد، ممكن تلقحها 1 أو 2 من ذكرين مختلفين او من ذكر واحد، لقحناك وبقيت تمام 100%، ومسكتي ورضعت وطلعت العيال، اهلا وسهلا. ما طلعتش العيال المره الجايه خلاص بقى شكرا، مش من قله الارانب. ما احنا قلنا ارنبتين 2، الشابه والبكريه، الشابه والعجوزه 2 بقوا 19. اهم حاجه توصل ان ال 17 ارنب يطلعوا زي ما قلت لك كده. وبعدين مش ان انا حطيت بقى وعملت، لا، ده انا كل يوم بدخل ارضع وراقب. ايه ده النتايه دي ما بترضعش، ده عاده رضاعتها ضعيفه. طيب ماشي، طب افرض بقى يا شيخ سامر هنا عندي مشكله، هات لي ولاده خالي.
ايوه ولاده نضيفه كده. شيخ سامر والله انا ربنا رزقني وعندي ارنبه جابت عدد هات الولاده الحمراء حتى بتاع اي ولاده ماشي. الله ينور يا خالد. ارنبه جابت عدد. قلنا في الفيديو اللي قبل كده افرض ان الارنبه اللي زي دي حل اهو، ما هو جنب منها واحده جابت 4 فانا رحلت. طب افرض انا ما عنديش الا النتايه دي وجابت العدد ده، اعمل ايه يا شيخ سامر؟ ايه الحل؟ هنا بقى قلنا قبل كده في الفيديو الارنبه مولدتين، ادي ولاده اهي، هنا الولاده دي ادي ولاده، ادي الثانيه اهو. هنعتبر ان النتايه دي مش موجوده وهناخد العيال ده اهو كده اهو. انت بتقول لي ما عنديش الا نتايه وجابت عدد، صح؟ النتايه مش موجوده، ما عنديش الا هي، والنتايه جابت عدد. يبقى انا عندي هنا ده وده، والارنبه خلفت 13 15 12 11 17، انت ورزقك يعني ده وده. خلاص اهو ده وده. خلاص يا بطل. تعمل ايه؟ لا يا شيخ سامر ده العدد ده الامه ما بترضى. هنا بقى انا ما عنديش. هنا بقى اعمل ايه؟ اجيب ولاده يا محترم واحط فيها العيال بالقش بتوعهم كله تمام ماشي تمام، واحط لهم القش بتوعها وتمام والدنيا جميله و100%، واقفل عليها هنا او اعلقها في باب فاضي، اي باب فاضي هعلق الولاده واحط فيها العيال ادفيهم. عندك حلين من الاتنين دول. بص اصل هي انا بقول لك شغله الارنب دي عايزه ايه؟ واحد ذكي، عايزه واحد بيحب الشغله وبيفهم وعايز يكسب، فهي دي المكاسب، هو ده المكسب. عندي مثلا الام دي خلاص هي رضعت دول 12 ساعه واقوم شايل الايه؟ الولاده دي، صح يا عم خالد؟ واقوم حاطط الولاده دي، يبقى الام بقت بايه؟ بولادتين. قلنا قبل كده الام بولادتين، ما انا مش هسيب دول يروحوا. خلي دي ماتت برضه انا مش هسيب دول يروحوا. افرض دي ماتت هي تحت، افرض هي مش جايبه عدد، افرض في ارنبه ماتت، اعمل انا ايه؟ احطهم كلهم في مع بعض عشان ما عنديش. لا، يبقى انا اكل الام كويس، افتح لها علف، اظبط لها الدنيا، ما يحاول بقى قدر الامكان ان انا ما اجيبلهاش امراض، ما يجيلهاش امراض، وتبقى هي تشتغل باميتين. ده الحل الاولاني لو انا ما عنديش. يبقى انا ادخل دول 12 ساعه واشيل الولاده اعلقها في باب تاني فاضي او مكان النتايه اللي ماتت، واقوم ايه؟ حاطط دول بعد 12 ساعه مرضعهم. خلاص لحد ما يكبروا. في برضه فنيات تانية كتير. طيب ما هم لما يكبروا يا شيخ سامر ويبقوا مثلا الحجم ده، مثلا اما اجي افتح عليهم الحجم ده لسه فاتح دول مفتوح عليهم ولا حاجه وبداوا ياكلوا، الام دي هيبقى معاها مثلا 15 17 ولا 16، هتعمل معاهم ايه؟ لا، هنا بقى انت هنا لو انت عندك امهات في حلين تانيين. لو انت عندك ام زي دي، انت فاهمني ازاي؟ وام زي دي، الامهات مثلا معاها خلفات، انت فاهمني؟ زي اللي عندنا دول، كل دول بتاعتهم خلفات اهو، بسم الله ما شاء الله. اقوم اعمل ايه؟ اقوم انا مثلا ايه؟ شايف النتايه دي وعيالها كبار مش زي دول، شايف النتايه دي بترضع حلو، اقوم شايل ولدتها 12 ساعه مرضع عيالها، واقوم ايه؟ حاطط دول 12 ساعه وخاطف منها رضعه في النص، يبقى انا استفدت برضعه، ما يهمش حملت عليها رضعه. ما هو استحاله الارانب دي هتموت بفضل الله، استحاله الارانب تموت، استحاله. هوصلك ان انت ما فيش ارنب يموت، هجيبها لك من جميع الاشكال، المهم الارنب ما يموتش. خلاص اقوم مريح دي، خلاص اريح دي بقى، خدت منها رضعه عشان دول اتنطروا، واقوم داخل على دي حلوه برضو في الرضاعه، اقوم واخد منها رضعه، يبقى دي ريحت. اللي بعدها اقوم واخد منها رضعه،
رضع يعني ايه؟ يعني رضعتين، رضع لدول الزقوطه ده هم اللي مش عارف اودهم فين، ورضع لاولادها. طب افرض في انت يا دوبك مكفيه عيالها ومش قادره، خلاص يا سيدي مش عايز منك حاجه، انت طلعت الثمانيه اللي معاك، السبعه اللي معاك كتر خيرك، مش عايزين منك اكتر من كده، ماشي. بس احنا الارنبه لما ماتت او مش عارفه ترضعهم او جرالها مرض، مش هخسر انا الثمانيه بقى كمان، يبقى انا كده لا، ما الواحده راحت انا هطلع ثمانيه من ورا منها. يعني دي بترضع وعارف ان دي بترضع كويس، خاطف منها رضع، خاطف من دي رضع، خاطف من دي رضع، خاطف من دي رضع، هيكبروا. طيب هم وصلوا بقى لسن 20 يوم ما عادش فيه رضاعة حبيسة. اعمل انا ايه بقى؟ خليك ذكي. في بدأ ولادها يبقوا كبار وما مسكتش، لقحتها وما مسكتش، او ولادها بدأوا يبقوا كبار او قد بعض او اكبر من دول شويه، هقوم رايح قافل حاطط هي معاها مثلا 8، العيال كبرت مفيش مشكله، ما هو انا عايز انقذ دول، لو نقصت منهم هم 8 نقصت منهم 6 7 8 يبقى انا بطل 100%. اقوم جاي مدخل الارانب في الولاده من بالليل، لو انا هرضع الصبح او ارضع بالليل، واقوم حاطط فيهم ايه حسب العدد، 1 أو 2 ياخدوا ريحه بعض والدنيا جميله وبتاع، واقوم مخليها ايه ترضع حبيس يومين تاني، مع ان فتحت الباب مش مشكله، ولادها اكبر مش مشكله. من لما اجي هفطم عيالها واشوف هي هتولد امتى، قبل ما تولد بيومين 3 اسيب الاثنين اللي هم ايه حجمهم اقل، اللي هم ايه عمرهم اقل، اسيبهم معاه لغايه اخر لحظه على الاقل حتى هيتنطروا. فهمت الفكره؟ فهمت؟ يبقى هاخد 2 من هنا احط، واحده معاها 7 احط 1، واحده معاها 8 احط 1 برضه في، بس ما تحطوش لان هي هتقصه. ممكن في ارانب طيبه وحنينه، وفي ارانب ما بتستحملش بتغير على عيالها، ده غريب تقصه تعضه تشقه 2، وده ما يعيبش الارنب. فانت عشان تضحك على الارنب تعمل ايه؟ تقوم تحط له واحد في وسط عياله، بس ما تسيبوش، ما هو هيجري هتشم ريحته هتقوم جاريه وراه عضاه، لا، ما انت ما ترضاش حبيس. فنرجع تاني للرضاعه الحبيسه يومين، اقوم مدخل العيال واقوم قافل عليها، هي هترضع وخلاص ومش عارف ايه، واقفل على العيال. يوم التاني خلاص اتعودت عليهم، خدت ريحتهم، خدوا ريحه بعض، خلاص انت هنا افتح الباب تاني. اما اجي افطم، افرض بقى اللي انا حطيتهم دول اعمارهم قليله عن ده، اعمارهم قليله عن ولادها هم اكبر، يعني ما هو عشان دول اصغر شويه، ما هو الام دي ولدت بعد دي باسبوع ب10 ايام في العيال فايرين، فانا هفطم عادي خالص ولادها واسيب اللي هم حجمهم صغير، اللي هم ما كملوش مثلا على الفطام 35 يوم، ممكن يكون دول اصغر 10 ايام مثلا يبقوا 25 27. هنا في فكره كويسه، انت عندك الطقم ده كله والد مع بعضه مثلا، وفي 1 أو 2 مثلا او 3 متاخرين في الولاده، مش في الولاده، في التلقيح. يعني انت مثلا لقحت الطقم ده الجنب ده كله، خلاص والد بعد 10 ايام كله حمر علفك كويس، الدنيا جميله، فكله بيحمر الحمد لله، والنظافه والتهويه والكلام اللي احنا قلناه. فانت لقحت كل الارانب دي، ففيهم مثلا 3 4 ما مسكوش، مثلا ما مسكوش خلاص، فانت بتلقاهم بعد 10 ايام عشان انت بتجس، بعد 10 ايام دول هيتاخروا، فهيتاخروا، لما يتاخروا دول يبقى انا مركز معاهم. شوف كل ده عشان تنقذ لهم، ما هم دول ب1000 جنيه، 1000 جنيه دول، ما بالك بقى 2 أو 3 أو كده. يبقى لما يتاخروا في التلقيح يبقى هيولدوا، هيفطموا متاخر، اهو انا افطم عيالهم عادي، لان هي مسكت بعد 20 يوم، لان انا لقحتها مره ما مسكتش، قمت ملقحها بعد 10 ايام، يبقى المفروض عيالها هتولد بعد ما تفطم بدل ما يبقى 40 يوم هيبقى 50 يوم. اهو انا اللي والدك بقى اللي فوتت دي، لا ده انا هستغلك، فوتت 10 ايام هستغلك في ايه؟ اقوم لامم العيال الصغيره اللي عندك كلها
ان كان من دي، ان كان في واحد ضعيف، ان كان مع انثى تانية او دولا بس مفيش مشكله، وعندي 3 4 امهات، اقوم مدخل العيال 7 8 وقافل عليهم. كبار اقفل عليهم، لان ممكن تقصهم وممكن تقبلهم، فانا ما اضمنش، ما انا ممكن اسيبهم وهي كويسه معاهم بالليل تطحنهم كلهم تموتهم، لا اقوم قافل عليهم تاني ومرضع حبيس تالت مره رضع حبيس. عرفت قوه الرضاعه الحبيسه في ايه؟ الرضاعه الحبيسه اقوى حاجه في شغله الارنب، اقوى حاجه بالنسبه لي، بتحكم زي ما انا عايز ومفيش ارنب يفلت مني. الله اكبر، الله اعظم والعزه قدام الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. المغرب جدا يا اولاد. طيب خلاص يا جماعه عشان نقفل الفيديو، يبقى انا عندي 3 4 فوتوا ما مسكوش بعد 20 يوم، بدل ما يمسكوا بعد 10 ايام دول هيطلعوا عيالهم، وبستغلهم وبعدي الولاده على كل واحد اخد منها رضعه. الولاده زقوطه. طب انا لما جيت افطم فعندي ارانب مثلا اللي هي دي صغيره، طب ما انا عندي 3 4 في الطقم دول ما مسكوش 20 يوم. طيب يبقى انا اعمل ايه؟ اقوم لامم بقى الفطام اللي هو الصغير واحطه في الولاده تاني. تعالى كده شوف. قاعده بتعمل ايه؟ تعالى كده شوف قاعده متدفيه ومزاجها عاليه وعيالها وما شاء الله ربنا يبارك. اقوم ايه؟ مدخل الارانب، مدخل دولا مع الارانب، قافل عليهم يومين ومرضعهم تاني. يبقى هي لسه قدامها كمان 10 زمايلها هيولدهم، ودي لسه في فرق 10 ايام. يبقى انا استغل ال10 ايام دول في ايه؟ ان انا اخلي اللي هم الضعاف اخليهم يرضعوا من لبنهم، لان هي قاعده ببلاش. طب ما ترضعي ال10 ايام دول، ما انت كده ماسكه وهتولدي كمان لسه بعد 20 يوم بدل 10 ايام، لان انت ما مسكتيش في المره الاولانيه، مسكت بعد 10 ايام مثلا. فهمت الفكره؟ تهيألي ده فيديو يعني انا لميت لك الدنيا كده بالنسبه للرضاعه الحبيسه، بالنسبه للعدد، بالنسبه ازاي ان انت ترضع، ازاي تستغل. مفيش حاجه اسمها ابن الام دي والكلام الفارغ دون كله ما يشغلناش. خلاص يا ابطال، عرفت الفكره؟ هي اللي ده يعني فيديو مش عايز بقى كلام، يعني ملخص الدنيا كلها على قد ما انا قادر بقول لك. هو ده الشغل اللي انا اتربيت عليه وبعمله من خبره سنين في هلك في الارنب. كنت بقعد افكر، لا طب ما الارنب دي هتموت، طب وتموت ليه؟ دخلها لدي، طب ما دي بترضع كويس، وبعدين انا قاعد فايق دي صحتها حلوه، اخطف منها رضعه عشان ما يجيلهاش درع، ما مش على طول هاري، اخطف من دي. الرضاعه الحبيسه الاولى، الرضاعه الحبيسه الثانيه، زي ما قلنا دول بيكبرهم فانت بتنقلهم لواحده ثانيه طالما دي مش قادره، وبتخليها زقوطه. الرضاعه الحبيسه الثالثه بتقفل على العيال لما تيجي تفطم. فهمت الفكره؟ ركز في الفيديو. جزاكم الله كل خير، بحبكم جدا في الله يا جماعه، والله دي شغلنا على قد ما انا قادر بقول لك هو وضعه ايه. من لم يشكر الناس لا يشكر الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.